السلام عليكم بعدا. غنوريكم ندير لكم نوريكم شنو جديد في النوغا وداك الشيء اللي كاين جديد المهم النوغا هي هادي. اول حاجه نبداو بها هما هاد لي كوموند اللي كاينين الفوق. تباركوا على نوريكم علاش تباركوا على هادو. تطلعوا لكم هادو كاملين. هادي جديده، هادي جايه ايكونوميزور ديال الداتا. تيكونوميزي لك الداتا، ما تستهلكلكش بزاف. نيربي هادي الا بغيتي تبارطاجي دي دوني ولا شي حاجه مع اللي قرابين ليك 30 متر 30 متر هو الماكسيموم بحال هكاك، ويمكن لك تدوز دي كوموند في قهاوي وداكشي. روندي جي بي يو معرفتش ديالاش افيشيل، معرفتش شنو هاديك الكمالة ديالها، وكاين تتبين لك شي كروات هنايا. هاد اونبتي ديش هي جو جديد ديال النوغا. هاد مود نوريكم حتى كيفاش ديروا لها. الانترفاس هي هادي. هاد الزوج بحال هكا. بغيتي هاد الانترفاس بحال هكا كاينه، تمشي لبلاي ستور، مورا تمشي لميزابليكاسيون وتمشي لاخر ميزاجور اللي عندك تما، غتلقى تما عندك خصك دير لها الميزاجور. بارامتر هاد السيستم يو اي تورنر، الا ما كانت طالعه لك غتمشي غتبقى بارك على بارامتر واحد شويه بحال هكاك. تلقوا حتى انا ديجا ماكتيفي ندير سوبريمي بحال هكا. تمشي من هنايا نعاود ناكتيفيها. ها هي اكتيفات. اوكي باغديتا هادو تتوريك هادشي اللي عندك هنايا اللي بغيتي يكون عندك وداكشي. انا دابا غنمشيو ليا حتى يلاه عاوتاني بحال عاد اكتيفيتات جديد. هادي افيش لي زيغ لي مينوت لي سيكوند باش تبين هادو. افيش لي زيغ لي مينوت الوقت والدقائق. ولا مبغيتيهاش تبقى تبان تتحيدها نردها بحال هكا. با ديرونجي معرفتهاش ولكن انا غادي ماكتيفيها. جوبونس هادي ديال تسريق نو با ديرونجي على الوقت وداكشي. كوموند جيستيون نوتيفيكاسيون اكتيفيها بحال هكا. الا بغيتي انا نوريكم كيفاش ليش تصلح. تتسرو هادي تتسرو واحد شويه بحال هكاك، تتباركو عليها تديروها. الا رديتيها هنا للآخر على حساب النيفو اللي بغيتي النوتيفيكاسيون تبان. هنا ما تبقاش كتبان في مره، انا تنخليها في الاخر في العاديه ديالها وصافي. وكاينه عاوتاني ميزه جديده انك يمكن لك تجاوب من هنايا، ويمكن لك تجاوب حتى الا كان التليفون مسدود، ولكن ما يمكن ليش نوريها لكم حتى الا سديتو تقطع اونغيسترمون. ياك هادو هنايا الا بغيتي تزيد شي كونط ولا شي حاجه ولا تغيضيها هنايا تدخل نيشان تلقاها. بلوس هنا ما تبدل والو. في افيشاج تزاد طاي دافيشاج. هنا الا بغيتي تكبر ولا تصغر، انا رديتها صغيره حتى عجباني بحال هكاك. لا باطخي هنايا ستيل ديالها تا هو تبدل وداكشي. لاكسيسيبيليتي هنايا ما عندكم ما تقيسو فيها ما والو.
أه كاينة عاوتاني وحدة جديدة تمشي لهنايا منيو تعطيك هاد هايد لاينز والطاي ديال لي زيكون. هنا لو بغيتي تصغرهم تكبرهم على حساب الطاي اللي بغيتي نتايا. كاين هاد كريد بيو 4x4 تعطيك لاسباس ما بين كل ابليكاسيون تعطيك لاسباس بزاف. انا نوريكم كيفاش. هانتوما بحال هكا تيولي لاسباس كاين بزاف. نعاود نرد على 5/5 وهاد هايد لاينز تاكتيفيها تجر من هنايا تعطيك لي زابليكاسيون كورمون يوتيليزي لي تستعمل بزاف. وهنا تعطيك اخبار وداكشي ولكن كلشي بالونجلي. وهنا ريشيرش تدير شي حاجة تبقى تجرب. انا كنت تجرب تماك. المهم على حساب الاخر تتقلب على شي كلمة بغيتيها تماك ولا شي ولا الاخر شي ابليكاسيون بغيتي تقلب عليها دغيا. المهم نرجعوا لهذيك مود نوي. فين هي؟ نرد بعد هادو هنايا ونشرح لكم هادي ديال القط. هذيك ديال القط انا نوريكم. تمشي لهنا تمشي لابروبو دو تليفون فيرسون اندرويد تتبرك عليها تعطيك هادي تبقى تبرك على هاد الان واحد شويه مورا تبقى بارك عليها تعطيك هادي ماشي. خصها تعطيك هاد القط الصغيور هنايا. المهم موراها تتولي هاد الطبسيل هذاك امتي ديش تتبرك عليه. ميرد ملي تتبرك عليه تعطيك هادو تختار وحده فيهم واحد الوقيته موراها تعطيك تطلع لك هادي غيطلع لك قط على حساب كل مره شنو يطلع لك كي داير في اللون ديالو. ولا بغيتي تبدل ليه السميتو تبارك عليها هنايا تبقى بارك عليها وتديرها. الا بغيتي تبارطاجيها. هذا هو اللعبه الجديده اللي كاينه في جو ديال ياك. دابا نمشيو لهاديك مود نوي خصكم هادي كونجيلاتور. خصكم نايت مود انيبل باش نحيدها بعدا. تدير تتمشي لهنا تتبرك على enable night mode تعطيكم بحال هادي. نوريكم تدير اجوستير لا كولوراسيون ريغلي لا لومينوزيتي. وهادي راه بغيتي تاكتيفيها اوتوماتيكمون تخدم لك في الليل ملي توصل الوقيته ديال الليل تخدم. انت تاكتيفيها تطلع بحال هكا. هادي تدار غير للناس اللي تكون تيخدموا التليفون بزاف بالليل ولا كتكون كتقرا شي كتاب باش ما يبقاوش يضروك عينيك. وبالنسبه لهاديك سبلايت ديسبلاي الاخر تبغي تقسم الاكرون على جوج. خصني نوريكم بلي زابليكاسيون اللي تيخدموا بها بحال هكا. بحال انا نخدم بفيسبوك هادي يوتيوب تشبرك على يوتيوب تطلع الفوق مولا تشبرك على الابليكاسيون اللي بغيتي بحال بغيت فيسبوك دابا. المهم تبقى تدوز بحال هكا. وكاينين دي زابليكاسيون اللي ما يخدموش ليكم
ما يخدموش اللي يكون في الاخر. انت تبغي تحيدها ما يمكنلكش تحيدها من هنا، خصك ولا بد تجر هادي، جرب حالك لتحت تمشي. وكاينين لا بغيتي ولا زابليكاسيون كاملين يوليو يتقسموا على جوج. تتمشي لأوبسيون بور لي ديفلوبور، الا ما عندكش تتمشي لهاد النيميرو دو بويلد، تتبرك عليه 7 ديال المرات، تطلع لك هادي اوبسيون بور لي ديفلوبور، تدير لا اكتيفي، تهبط كاع لتحت في مرة، تدير فورسي لي زاكتيفيتي ا ايتر ريديمونسيونابل، تخرج. غنوريكم بلاتي قبل ما تكون ريديمونسيونابل بحال هكا. دابا بحال نمشي بغيت بارامتر غادا تطلع او خدمات، نمشي نديزاكتيفي هذا. دابا نتوما عندكم بارامتر الا درتيو ليها بحال هكاك ما طلعش، غير الا اكتيفيتيو ليها هادي l'option pour le développeur optez activité درتي forcer les activités à être redimensionnables. مورا تعاود تعطيك كاع لي زابليكاسيون كاملين اللي بغيتيهم يخدموا بحال هكاك. هادشي هما الحوايج جداد اللي زوينين اللي كاينين. يمكن لك كونجيلاتور ولا خصك تبقى بارك عليها بشحال الاخر. وبالنسبه للناس اللي ما عندهمش هادي يبقى بارك عليها، يمشي للويدجت يقلب بحال هكا غتلقاها هي هنايا. شكرا.